بونسوار البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. معكم روان بيوتي من قناه كل ما تحتاجه العروس الجزائريه. بون، القناه تاعي تختص بالشورى تاع العروسه، استدير الجهاز واش تحتاجو العروس كامل، من مفروشات، من زرابي، دي صوندلي، كوفرلي، كوفرتور، لي دغا، لي برودوي كوسميتيك اللي تبدي معاها، المكياج، تو تصدير وسي حتى طبخ. وبربي ان شاء الله راح نوري لكم واش ديتو كامل معايا في جهازي، ميم لي موبل، الالكتروميناجي. المهم الحاجه اللي تحتاجها العروسه كامل في دارها، بربي ان شاء الله راح نوريهم لكم. بيان افون تو راح نبدا هاد لا فيديو تاع اليوم باساسيات المكياج لكل مبتدئه. هذا واش تحتاج كل مبتدئه اللي راح تديبوتي في المكياج. بون، باش نتفاهموا، كل وحده عندها ان تيب دو بو، كل طفله عندها ان تيب دو بو. لي تيب دو بو كاين البشره الدهنيه اللي فيها لا غريس بزاف، سيتادير تعرق بزاف تبري. كاين البشره المختلطه، كاين البشره الجافه، هي البشره الناشفه اللي تكون ناشفه ياسر. وكاينه وسي البشره العاديه. بون، انا حسب تجربتي انا راح نحكي لكم على البرودوي، نوري لكم لي برودوي اللي نحتاجهم انا، وكل وحده تحط وتشري لي برودوي اللي يناسبوا البشره تاعها. هذه الحاجه لازم ما ينساوهاش. بون، انا بو موا الطفله كي تستثمر في حوايج ما تروحش تشري حوايج برك كان نيمبورط كوا. نو، لازم تسقسي، تشوف دي ريفيو، تشوف دي فيديو على بنات جربوا، باسكو كل ما نفس البشره. اولا، باش يصلح لك المكياج ويجيك مكياج مليح ويبان وجهك عنده هذيك النضاره، لازم تغسلي وجهك بالماء وتشربي الماء او ميم طون. لازم تشربي الماء بزاف، باسكو الماء راح ينحي لك من الحبوب، راح ينقص لك من الشوائب اللي في البشره تاعك. ولازم تغسلي وجهك بصابونه ولا بجل نيتوايون. بون، لي جل نيتوايون كاينين غير هما، وكاين بوتي بري ملاح، وكاين لي بري تاعهم غاليين، وكل وحده تشري واش حق جيبها. تاني حاجه، كريم هيدغاطونط. اي بنت لازم تشري كريم هيدغاطونط باش ترطب بها لابو تاعها، ما تنساوهاش. دونك انا لا كريم هيدغاطونط اللي راني نستعمل في كاريسونس مليحه، 35 الف، ترطب لابو تري بيان. اها. أه، تاني اي بنت تحتاج ان ايكرون توتال. ايكرون توتال واقي الشمس تاني حسب لي تيب دو بو، حسب نوع البشره تاعك. كاينين بزاف، كاين الغاليين، كاينين الرخاص، كاين موايا. المهم انتي تشري الحاجه اللي تناسب جيبك كما نقولوا، حق دراهمك الدراهم اللي عندك. انا يوتيليزيت بزاف، وسورتو كي كنت نخرج نقضي كاع الشورى تاعي الجهاز، كنت ما نحط والو. الوقت هذاك كنت نحط غير هذا تاع افين هاو قريب يخلص، صافا مليح. هو م... ما يوقيلكش لابو تاعك كاب، مي صافا ينقص لك، ما يخليلكش الشمس تكيسك بزاف. وتقدري تاني تستعملي باغ اكزومبل ان سيروم، لي سيروم تشري سيروم تاني، لي سيروم اللي يتباعوا لي سيروم تاع البشره كاينين بزاف. و وسيروم كاينين تو تيب دو بو كيما قلت لكم. انا اون سو مومون دي فوا ما نحطش لونتي سولاي، نحط هذا تاع غوشان تاع لا فيتامين او، ينقص تاني كيما حنايا نتعرضوا بزاف لي طاش برون. يكون عندنا تاني الخط هذاك تاع الخمار، لابو تاعنا تاثر بزاف. سي بور سا لازم نحميوها بهاد لي تروك، سورتو اللي فيهم لا فيتامين او سي اللي مغضوبين بالالوفيرا. ما تنساوش تاني البنات ترطبوا لي ليفر تاعكم. بون، لي ليفر الشوارب تاعنا، الشفه تاعنا طول طون شايحه ناشفه، سي بور سا لازم تترطب طون زون طون. تاني ايتاب هي تقدروا تستغنوا عليها البنات، مي البنات اللي عندهم البشره دهنيه ننصحكم بيه. هي يكون عندكم اون باز، لا باز ولا البرايمر، سي تري اسونسيال. لا مير باسكو راح يخلي المكياج تاعكم
يقعد يشد تري تري لونطون. انا البشره تاعي دهنيه، نخرج ندير المكياج ا 8 العشرة المكياج كامل يروح. تقول لابوتي تشرب لابوتي، يسيل لي المكياج، يسيل لي ان بوين انيماجينابل. سي بور سا ننصحكم ديروا اون باز. انا نستعمل هذه تاع توب فايس هايله، شويه غاليه مي سافا. نستعمل اوسي الفون دو تان. الفون دو تان هذا مات تاع توب فايس تاني هايل. مي البنات واش راح نقول لكم، اللي عندهم البشره البشره الدهنيه ما يتلقاو كلمه مات، شريو فون دو تان باسكو مليح. وتاني ما تشريوش تهزوش برك نابورت كاين فون دو تان. شوفوا لو نيميرو تاني هم فيهم لي نيميرو، دوروا منا تلقاو. ولو كاين تيستور جربوا، كيما انا نستعمل 003 تتناسب سوا مع لابو تاعي. جربوا قبل ما تشريو. وهذولا ننصح بهم بشره دهنيه. تاني عندي دي فوا نديرو بيدي الفون دو طون، دي فوا نديرو ببيوتي بلندر. هادي لا هادي ندمج بيها مليحه. هي قبل ما تستعملوها شمخوها بالماء، كي تتشمخ بالماء تتنفخ ابري اوتيليزيوها هايله. وشوا 3 موا 4 موا طيشوها وعاودوا شريو واحده اخرى. فهادو ما غاليينش، ديروا 25000 35000 مي طيشوهم او بو دو 5 4 موا لا مير باسكو تهز بوكو لا باكتيري. كي تحطوا الفون دو تان تاعكم، كاين اللي يحطوا لونتي سان كاين نو. انا ما ننصحش بزاف باللونتي سان باسكو ما عنديش لي سان بزاف. بون انا ندير طول لا بودر كومباكت، نغطي هذاك الفون دو تان بهذه هايله تاع هوبي روز ثاني، دير 25000 فريمون هايله. فراجو نستعمل انا هذا دي فوا عندي بزاف، مي دي فوا نحب نميل بزاف لي كولور بيش خوخي كلا نيود تاع تو لي جور. ما تستعملوش حوايج تاع العراس، استعملوا حوايج تقدروا تاع ديما. ماسكارا، ماسكارا نحب ماسكارا اللي يطلع افي ناتوريل، يكون فوليوم ناتوريل، ما يكونش كاينين بزاف. جربت بزاف مي هذه ننصح بها باسكو ا بوتي بري على بالي بنات الجامعه دي فوا صوارد ماكاه، دي فوا سورتو كي نكونوا جدد هكا لا عاد ماكاه خدمه. الوغ شريو حوايج رخاص كيما هذا. سي ان بون بلون، هادو اللي راني نوري لكم فيهم سي دي بون بلون. ابار لي فون دو تا شويه غاليه، ندير 111,000 والاخرى 110,000 نورمالمون. هذا الماسكارا مليح صافا، يطلع لك ايفي ناتوريل، ما تبانش حاطه بزاف، ما يفيقولكش بلي حاطه ماسكارا. انا جام بيان صا. اللي تحب دير لايلاينر، على بالي البنات درك يحطوا بزاف الهايلاينر. انا نحط ان تري خفيف، تحطوا تري خفيف ما تكتروش. نحط هذا تاع روبي روز هايل، هذا تاني ما غاليش 35,000. هايل اللي تحوس على حاجه نواغ هكا لو تقعد ما يتنحاش، لا بغات تحكي كلام هايل فريمون هايل. انا نحط كريون بلون، ما نحطش ندير كريون بلون في الكرو تاعي. دي فوا ندير دي فوا نو، نقدر نستغنى عليه لي طابيط. دي فوا ما ندير والو، ندير غير لاينر كريون بلون. شريو واحد رخيص ما يديروا 10,000. ما ننساوش لي بانسو. انا مون افي لي بانسو شريو زوز، واحد تاع الفراجو ولا الكونتورين كيما تحبوا، وواحد ديروا بيه. انا نستعمل هذا، عندي هذا ندير به الفراجو تاعي وندير به الكونتورين. الكونتورين هو شغل يستعملوه الناس اللي كما نقول لكم اللي انا نستعمل لاباليت هذه تاع روبي فيها كلش. شوفوا تهبل هايله ومش في الخساره. كيما عندك لي كولور هادو البنات، هادو لا سي دي بودر كومباكت، وهادو كامل سي دي كونتور تحطهم حسب الدرجه. تقدر ديرهم من فراجو اللي تحب كولور كلير كلا ما تبانش. وعندي لاباليت هذه دو طون زون طون نحط منها لي كولور هادي نحط لا كولور هادي لي كولور كلير كوا. هادو ما نحطش هادو تاع العراس، مي تقدري تحطي واحده منها ما كلا في عينك ما تبانش. نستعمل هاد لو بانسو معاها. هادو لي بانسو هايلين. كاين يتباعوا ب20,000 25,000 30,000. ولي روج على استعملوا كولور كلير البنات، ما ننصحكمش ديروا كولور بوردو فونسي باسكو سي تري زوزي وماش تخرج. استعملوا دي كولور كيما هكا
هذا تاع توب فيس هايل هايل، لا كولور تاع لي ليفر وانا نحب لي كولور هادو ولا نموت عليهم. بون البنات وصلنا لافان تاع لا فيديو. نشكركم على المتابعة، وديروا لي جيم وديروا لي اشتراك للقناة، ونلتقيو في الفيديو الجاي ان شاء الله.